أهلا وسهلا مرحبا بكم في زاد كلاس روم. هذه l'épizode numéro 2. En fait, l'épizode اللي قبلها سميناه épizode 0. C'est un épisode introductif. Par contre, هذه باش نسميوه épizode numéro 1. به لهنا في الابيزود هذيا احنا بويسك قاعدين نشوفوا مع بعضنا في الميكرو ايكونومي 1 في السيمستر 1. ثم شكون اللي قراوها في السيمستر 1 ولا في السيمستر 2. دونك نسينا المره الاخرى الساعه نسينا باش نعملوا ان ديفينيسيون تاع كلمه ايكونومي اون فيت. دونك ثم شكون اصلا ليكونومي اختلفوا فيها اسكو هي ستين سيونس والا ستنار، يعني فن والا علم. فما شكون اللي يقول راهي علم بويسك نستعملوا فيها برشا دو كالكيل دو كورب دو ستاتستيك كالكيل ماتيماتيك كل شيء. فما اللي يقول لك لا سيتين ار سيتان فن، هو ان فيت ناخذوا راي والا ديسيزيون في موقف معين مثلا، ولا ما فماش حاجه كل على نورم يعني يلزم العباد الكل يعملوها في العالم هذا كله. لا بالعكس، قال لك كل دوله تنجم تسير الايكونومي بتاعها بطريقتها الخاصه. دونك باهي يا خويا، انا باش نكومبيني للزوز، هو فن وسيونس مع بعض. الايكونومي فن وسيونس مع بعض. دونك علاش؟ خاطر l'économie c'est les sciences de choix. باش تختار، شنو؟ on choisit les besoins que l'on satisfait. الحاجة اللي أنا تلبي لي رغباتي، اللي تعمل لي l'amélioration ولا la satisfaction maximale نتاع. دونك والايكونومي شنو هو الانتاغي نتاعها جينيرالمون؟ شنو هو الانتاغي نتاعها الايكونومي؟ بويسك احنا في العالم هذا كله وفي الدنيا هذه كلها عندنا لي ريسورس كنقول لي ريسورس سيتادير لي ماتيير بريمير الكل هما دي ريسورس غار توجور قاعدين ستين كورب دي كرواسون ديما في نقصان، كيك سوا البترول ما نعرفش انا الذهب كلهم قاعدين ديما في الكورب نتاعو قاعد ماشي وتطيح، فهمتني؟ دونك لي ريسورس هذوما سون غار. يصعب شنو؟ يصعب التوزيع نتاعهم على المجموعه الكل، على اللي ميناج في الدنيا هذه الكل. دونك هذيك نلقاو انه بروبليم دالوكاسيون اوبتيمال دو ريسورس. هذيك الانتيغي نتاع ليكونومي هو لالوكاسيون اوبتيمال دو ريسورس اللي هما به. نرجع توا للخدمه نتاعنا، الابيزود نتاعنا. احنا قلنا في الابيزود اللي فاتت كونه on va étudier في الميكرو-ايكونومي 1 le comportement des agents économiques. Les agents économiques اللي هما نقصدوا بهم le consommateur et le producteur. نقولوا consommateur نحكيو على الميناج، نقولوا le producteur c'est les entreprises. En fait راهو حتى les entreprises هما زاد ينجموا يكونوا في موقف consommateur. والكونسوماتور هو بيدو ان اجون كونسوماتور ولا ان انديفيدي كونسوماتور هو بيدو ينجم يكون برودكتور. فوالا. به انا في الابيزود هذه حبيت نختلف على اللي يعملوا اللي يفهموا في الايكونومي ولا في الميكرو. شخذيت بويسكي انا عندي دو تيوري دو كونسوماتور و تيوري دو برودكتور. حبيت نسهل على الاتيديون باش ما يقعدش يتبع في كور ويقرا في كور، الكور كله باش تقراوه في الفاكولتي افيك لي بروف نتاعك. انا اش حبيت نعمل هنا في الابيزود هذه؟ حبيت نجمع tous les questions possibles في les deux théories هذوما، que soit théorie de consommateur ou théorie de producteur. En fait راهو parfois تبدا فما تشابه ما بيناتهم، اختلف جيست في les fonctions. باهي وقت اللي نحكيو على الفونكسيون d'utilité ولا يجيني كيستيون على الفونكسيون d'utilité في الكونسوماتور، زيد باش نلقى اون كونتر بارتي في البرودكتور يحكي لي على الفونكسيون دو برودكسيون. مع العلم انه لي كيستيون هذوما راهم ينجموا يكونوا ما همش مرتبين، ما فيهمش ترتيب اصلا. بصح نجم يكون السؤال هذا يجي ثاني ثالث انسيت سويت كيف لهنا فمش ترتيب. جيست حبيت نقرب انا نعطي لوردر كيفاش لي كيستيون ينجموا يكونوا مرتبين ان بو. فهمتني؟ بشوي شوي اقول به. خلينا نكمل التيوري دو كونسوماتور. دونك نحكيو على الفونكسيون دوتيليتي، نحكيو على الكورب d'aنديفيرونس. شنو هي لا كورب d'aنديفيرونس كذا؟ سو كوا ليتيليتي، شنو هي الديفينيسيون نتاعها؟ نلقاو زاد لا ديفينيسيون ولا لي تيرم دوتيليتي مارجينال، ايتيليتي توتال.
دونك باش نلقاو زاده لو تو مارجينال دو سبستيتيون اللي هو سميوه تي ام اس، معروف برشا بالتي ام اس. لو دروا دو بيدجي، لو باني اوبتيمال. جيني كيستيون على الفونكسيون دو دوموند دو بيان اكس و يغريك، والا ما نعرفش انا لي بيان اللي يسميهم هو كيلك سوا ليكزارسيس. عندنا البروغراماسيون ولا لو بروغرام دو ماكسيميزاسيون دو كونسوماتور، لا كورب دانجل، le multiplicateur de Lagrange, l'élasticité, ainsi de suite. هذوما كل فيهم برشا دي كيستيون. باهي احنا ان شاء الله في الابيزود الجايين باش نخدموا دي زيكزارسيس، دي زيكزارسيس، دي زيكزامان، دي تي دي كل، باش نتعرضوا لو ماكسيموم دي كيستيون هذوما. ومش كان هذوما بركه، فما دوتر كيستيون ينجموا يكونوا هكا بارفوا يجيو. فهمتني؟ كيف باش نخصص ابيزود كامله فيها ديفينيسيونات. نعرف لي زيتيديون ما يحبوش شكل حفيظه وكل شيء، مي باش نحاول انا او فيغ ميزور في كل اكسرسيس باش نبسط لك الديفينيسيون ونعطيك افيك اكزامبل باش انت تبدا تفهمه. ريت لو فات تفهمه، ما عادش تقعد تستحق انك باش تحفظ. فهمتني؟ علاش؟ خاطر الايكونومي والشيء اللي نقراو فيه يعيش معانا، راهو اون فيت راهو قاعدين نعيشوا فيه يوميا، مي بارفوا ما نحسوش به، مي قاعدين نعيش فيه. هذاك علاش سهله انك تفهمها الميكرو ايكونومي. داكوردو؟ باهي تعداو توا لورسك اون ريزون دون فاسون دان برودكتور. اول حاجه في البرودكسيون عندنا دو تيرم. ثم لو تيرم ولا لو تيرم لا كور تيرم، يعني بيريود تبدا اقل من 5 سنين تسمى كور تيرم. وفما ا لون تيرم، لا برودكسيون ا لون تيرم كي تبدا البيريود supérieur à 5 ans. باهي اش باش نلقاو في البرودكسيون، نلقاو بطبيعه الحال نلقاو لا فونكسيون دو برودكسيون. باش نشوفوا لا فونكسيون دو كوب دو غلاس. اش معناها فونكسيون دو كوب دو غلاس، وعلاش بالضبط نخدموا كان بالفونكسيون دو كوب دو غلاس في البرودكسيون، واسكو فما دوطر فونكسيون دو برودكسيون. وزاد باش نجم نشوفوا اسكو لي سوسيتي باغ اكزومبل في تونس اسكو يخدموا هما بالفونكسيون دو كوب دو غلاس والا يخدموا بدي فونكسيون اخرين. هم كلها ان شاء الله تو نشوفوهم في لي زيبيزود الجايين. باش نشوفوا لا نوسيون دان روندمون دو شيل. شنو هو لو روندمون دو شيل وكيفاش نحسبوا؟ باش نشوفوا لا برودكتيفيتي توتال، هذه بي تي، والبرودكتيفيتي موين والبرودكتيفيتي مارجينال. ونشوفوا زاد لو كو توتال ولو كو موين ولو كو مارجينال. علاش هذوما؟ خاطر البرودكتور لوبجيكتيف نتاعو هو دو ماكسيميزي سون بروفي. هاي باش نشوفوهم بعد شوي. ماكسيميزاسيون دو بروفي اش نجم تكون؟ بأنا طريقة، عندنا زوز طرق. يتنجم ماكسيميزي انت البروفي نتاعك لو روسيت توتال، والا تمينيميزي لي كو. راهو حتى كي تعمل مينيميزاسيون دو كو زاد عملت ماكسيميزاسيون دو بروفي اون فيت. داكوردو؟ باهي باش نشوفوا زاد لو تي ام اس تي ولا هو لو تو مارجينال دو سبستيتيون تكنيك، شنو هو معناه بالضبط، شو ديفينيسيون وكيفاش تتحسب. نشوفوا لي نوسيون دو كورب دي زوكون، لو سونتيي ديكسبانسيون شنيا، وباش نشوفوا لا فونكسيون ولا بلوتو لو بروغرام دو ماكسيميزاسيون دو بروفي دو برودكتور. هذا كله ان شاء الله كما قلت لكم باش نشوفوه في لي زيبيزود اللي من بعد هذه افيك دي زيكزارسيس. لي زيكزارسيس باش نتعرضوا باش نبداو الساعه باللي كونسوماتور، باش نتعرضوا تو لي كيستيون بوسيبل. وحتى يمكن انا نسيت كيل كيستيون لهنا، ان شاء الله نكون ما نسيتهمش. اما حتى كان فما دوتر كيستيون ان شاء الله تو نشوفوهم في لي زيكزارسيس. ان شاء الله اكون وفقت في الاختيار هذا، في الشوا هذا، انه نكثر لي زيكزارسيس باش ليتيديون يفهم. خاطر سينون باش نقعد انا نكتب في لي كور وهاو ديفينيسيون وهاو كذا وهاو كذا، نحس ليتيديون اصلا يقلق الغد. فهمتني؟ نحاول نكون ان بو ديفيرون باش شوفوا، باش نحاول نفهم تفهموا اكثر. داكور. نتلاقاو ان شاء الله في الابيزود الجايه. به قبل ما ننسى، انا باش عندي حاجه نحب نقولها لكم. ابارتيغ من الابيزود الجايه كل ايتيديون يتبعنا ويتبع الابيزود كامله يحاول يكتب في كومنتير تحت الفيديو هذا، يكتب او مو كلي شنو ورينا في الابيزود.
وبطبيعة الحال يعمل لايك للفيديو. باهي، اون كونتر بارتي احسن كومنتير، سيتادير انت ايتيديون وقت اللي تتبعني من الاول حتى الاخر بطبيعة الحال باش تفهم على شنو حكينا وكل شيء، وشنو هما لي كيستيون اللي ريناهم، وشنو هي الديفينيسيون تاع كليك تيرم. دونك احسن كومنتير باش نختار المولى ولا اللي دخل اللي كتب الكومنتير، باش نختاروا الشخص هذاك ونحط له الاسم نتاعو في الابيزود اللي من بعدها موجوده لهنا، كوم سي ان جيست نتاع بوبليسيتي للشان نتاعو. فهمتني؟ هذيك حاجه. باهي، الحاجه الثانيه انه ان شاء الله ما تنساوش فوالا ما تنساوش كان عجبكم الفيديو تلايكيوه وتبارتاجيوه لاصحابكم، وما تنساوش زاد تعملوا ابوني للشين باش يوصلكم اي حاجه جديده، تخليوا حتى حاجه تفوتكم. فوالا، و لا اله الا الله محمد رسول الله، جو كروا كملت. فوالا، واستناونا ان شاء الله في الابيزود الجايه، و وكاو الى اللقاء.